Je fais cette vidéo aujourd'hui pour faire une alerte. Une personne qui est vraiment malade, elle a vraiment besoin de soins. شوفي زوزو حبيبتك تبعي زوزو واش راهي تهضر مخليه زوليخه ستي هانم. Cette personne, elle n'arrête pas du matin au soir d'harceler beaucoup de femmes ils sont dans un état critique. هذه لوزه كون نقضبها نعطيها تصلصيله ونقول لها قعدي في دارك نصلصلها ونقول لها قعدي في دارك. شوف مريضه فيها القلب لا طونسيون اوبيتي يعني داروا لها لومبيتاسيون قالوا لها كرعيها في زوج انا باكبي وقاعده ديروني طلعوني. Ces femmes qui ont jamais, c'est des simples abonnés. هذه لوزه بعدا كوني جات واحده المراه ما شاء الله يعني ظرافه وثقافه وقعده وهمه بعدا كي هضرتي وعايرتي الناس تجي عليك. الوسخ في وجهه يقول وين ريحته او الخنز في وجهه يقول وين ريحته. Elle et ses complices sur sa chaîne YouTube. Pourquoi? Parce qu'elle a montré son visage. Ils l'ont tellement redescendu plus bas. T'es pas belle, tu es moche, tu es ci, tu es ça. Donc, elle est détruite moralement. Cette femme, elle est détruite moralement. قولي كلاشينكوف نتيري عليه نكت الهضره وكراني قدام الناس نهضر باسكو هذا الحمار هذا نورمالمون يتيروا فيه هذا يتيروا فيه هذا فريد نورمالمون يحطوه ويتيروا فيه. Que normalement, dans la loi française, que ça soit française, que ça soit ailleurs, c'est interdit de faire des menaces, des menaces de meurtre, des menaces de dire au point de vous envoyer des gens pour vous tuer. جزائريه الفحول يكسروا لا الا شربت لك دمك نقسم لك بالله الا شربت لك دمك في رمضان ولا غير رمضان. هذا الحمار هذا نورمالمون يتيروا فيه هذا يتيروا فيه. De soins. Cette femme et ses complices ont besoin d'être punis par la loi parce que c'est interdit de faire des menaces de mort. نقسم لك بالله كون يعطوني كلاشينكوف نتيري عليه نكت الهضره وكراني قدام الناس نهضر باسكو هذاك انا نعلقك انا مداما نعلقك هكا والناس تشوفيك انا نجيفك والناس تشوفيك نرقلعوا باسكو ولا نجي نجيفك به لا بروشين فوا. C'est interdit d'insulter, de faire des lives pour insulter les gens. شيطان لوزه اللي ما عندكش الرجلين هو تجيب لك العيره كي دايره كحكي ما كنتي كنتي دير كرعي كي ديري تخرقي السما وديريها عبايه. Et de lui dire à cette femme, calme-toi, et de vous dire que moi, mon seul plaisir, c'est que ces femmes se suicident, c'est que cette femme n'est pas normale. C'est que cette femme, elle a un problème psychologique. اللي يبغي يقتل روحه ولا ينتحر يبلع بابه ويطفي تليفونه وينتحر. سمعتني؟ هكا نولي لك الانتحار انتحر خليهم انا يدوني للحبس نضرب 25 سنه روح انتحر. Point de pousser des femmes au suicide et que les témoins sont là, ces femmes-là, ils sont en pleine dépression. مدام الفلانيه بغيت ننتحر باش الناس اللي راجل وفحل ينتحر ويبلع على روحه. انا كون جيت كيفك نشرب زوج اللي طرات تاع لاسي باسكو نتايا ماشي بنادم. Car ces gens-là, ils ont rien à faire dans les réseaux sociaux. Ils sont en train de détruire des vies. وبالله الا وليت لك قلت لك عذرين فوق الارض شو كون ما نشيبكش كون ما نمرضكش وتولي تمشي وتهضر وحدك قول هذه زوليخه ماشي مرض. Moi, je le dis et je le redis aux autorités françaises. Je le dis et je le redis. C'est cette fille, elle se suicide. Je vous ai prévenu de qui il s'agit. هذا الفيديو يا جماعة إهداء للزوج حربايات اللي قاعدين يهدوا فينا بالقضاء أنا وسوسو ولوزة وحتى عبود وما يسكن. إن كنت ناسي أفكرك لكن نسيتي يا زوزو هاني نفكر فيك. هذا جزء بسيط وانا عموما ما بخافش. انتي وصاحبتك اللي لازم تخافوا مني باش نكونوا واضحين. وحده الخبرجيه والثانيه تاع الماك. مثلا في مواد الدستور في الواجبات يقول لك يجب على كل مواطن ان يحمي ويصون الاستقلال البلد وسيادتها وسلامة التراب الوطني ووحدة شعبها وجميع رموز الدولة ويعاقب القانون بكل صرامة على الخيانة والتجسس والولاء للعدو وعلى جميع الجرائم المرتكبة ضد أمن الدولة
واحدة من الجرائم اللي مارستها صاحبتك تاع الماك ضد أمن الدولة أنها ما قدمتش بلاغ على الصحفي اللي راهو يجند في الشباب للانخراط في الماك وتسترت عليه. وانت يا زوزو راكي تجمعي التبرعات بصفة غير قانونية وتقولي راني نجيب في الملاير من الأوروب للجزائر. لكي جمعية لا راكي منتسبة ولا عضوة في جمعية، لا نعرفوا الفلوس منين تجي ولا وين تروح، وهذا سواء في الجزائر ولا في أوروبا يعتبر شيء غير قانوني وتتحاسبي عليه. وبخصوص صورك اللي تقولي بلي نشروا صوري، اللي نشر صورك كان زوجك عمر اللي لقبتيه بدودانا، واللي أنكرتي زواجك العرفي منه وادعيتي أنك انتي متزوجة بصالح. طبعا صالح هذا اللي ما شفتوهوش خلا في موت ابنها واللي اختفى وفص ملح وداب واللي دودانا رد عليك وبرفع قضية لإثبات زواج عرفي اللي يرفعها في محكمة قسنطينة. دونك أعتقد أنك انتي تروحي تحلي مشاكلك وتبلعي فمك وتزمي داك الفم، زميه لأنه أنا نلهبك يا مدام، أنا نلهبك. يعني مثلا فيديوهاتي هذوما اللي ديرونجاوك أنا مستعدة نهزهم بالترجمة نتاعهم ونبعثهم للشرطة البلجيكية اللي راكي على خصومة معاهم، وللقنوات التلفزيونية اللي كنتي تطلعي وتبكي وتدمعي وحايبة جمعية خيرية. خليهم يشوفوا هذه مرأة الإنسانية وسيدة الإنسانية وهي تعاير في مرة مريضة في حالة حرجة خارجة من جلطة، وهي تعايرها بألفاظ لا تمت للإنسانية بصلة، ونبعث لهم تهديداتك بالقتل والمعايرتك الجزائرية المغتربات وتعرشي فكره طويل. وراه عندي سيدي بتاعك عندي